انت ليش هيك مثل جمادى الاولى؟ نحن بشو طعجناك؟ شو قاتلين لك ابوك؟ ايه انت قلتيها، قاتلين لي بيي. بيي وليد منصور، انتو فرد سيارة انت وياه. هيدا مرابي بيعشق الليرة. لهم يوم إلا أيام. هيدا حكي. شو بياكل؟ انت بحمايتي هون. معقولة يطلع بإيدهم ويرحلوني من هون؟ نحن مشرشين من هون لاسطنبول. النار بالنار، يوميا بعد الأخبار خلال شهر رمضان المبارك على LBCI.